صباح الخير يا منى. صباح النور. عمرو بيكلمك كتير، بيحاول يتصل بيكي، انت ما بترديش عليه ولا ايه؟ لا رديت عليه بعد ما بعت لي مسج بايخه، وبذوق كده فهمته ان احنا اصحابه. بس منى انا عايز اقول لك حاجه، بس ما تزعليش مني. يعني انت غبيه قوي. نعم بكلمك بجد. يعني انت بتراهني على ايه؟ عمرو ده اي بنت تتمنى ترتبط بيه. هو فعلا كويس، بس انا بقى مش حابه انك انت اللي تكلمني في الموضوع ده، لان والله غصب عني بيوجعني قوي يا عبد الله. اي حد يقدر يقول الكلام ده الا انت. ما علشان كده انا بقول لك انت بتراهني على ايه؟ انت مش قادره تقتنعي لغايه دلوقتي ان احنا مش هينفع نبقى لبعض؟ عبد الله انا حبيتك انت، مش عارف احب اي حد تاني. طب ليه ما تجربيش تحبي تاني؟ مش يمكن تلاقي نفسك في تجربه تانيه؟ هو زرار وهدوس عليه؟ اقفل الموضوع براحتك.